لما أنت حزيد مزاحنا دمانس مدحنتيو دمانس داشجركات ما ودتها لهم لا قالت لي مالتي نعت مدحنتي حزي مزنحو مجمرتك زمدرشة زابدي تخطت لا مالتيو أبز حزي لهم مزنحو كريكني لو قبلكني مالتيو دمانس دحيلك كاتخن أبعد عرو خوين خن طبخت دازحة طبخت تسرحاتيا وقي مدري تسرحاتيا مجم بتلي حاوش على لك خبز وتسلي خالدين ولي أوزحته بدن ما نسينا نطقعنا نات مدحن تزل خند مطاح لما انتايو مجم يعني حكمنا خير خند لا أخوني عاد خوين خند تفوصال مالتيو بفزح ورش لا يوليكات خني بنشتي ورشي تفوصال لنا لو كابليكات خن لا هيو سلام تخطاتلتي كان العبارة يا سلام همية هاتخن دحنا دخاتخن همين ندعنا وجيت خل سلام دي بان السلام سكابي المسكين أم فان سلام دي هو سلام هاتخن بزح ترفيل الليلة وهم زكاتخن هلا لا نلا لما أنت بدينا يا مجي مرتقن سابسكرايب جبرات يا مالتي سابسكرايب دي جبر خندي سابسكرايب جبرة كود ما تعطيت اللحن بدايك جمرات يا مالتي لايك سابسكرايب لا جبر خاتخن بيتسر خناك بلكات خني دلي لا لما أنت دامس إن فيديو لو كأت مالتي فيديو حج أرسل خانت فيديو لو كابليكات خن لما أنتي أبز حزل خاتخن مثلنهم مالتي أبز همستر لخاتخن إذا عسر مالتي نورمال عسري يمثل الناقين إنه دي ما نسدن هو سبد وتساقدي مالتي عسر طماطم يدبحال عسر طماطم مالتي بعربي همستر لخنا أرلخ كاتخن فوت عالت ماسا سالس لو بزح دنه يو إنجليز دتان بالا وأن بيفهم كما خاتخن ديت فلت عليه يو أبزي أرلخ كاتخن مالتي ريو تايدي مسل كاتخن أزوز إنه بدعم يدق مكاتخن مالتي هذا أنس يو ورحي حالفو خلاي ورحي يكمل لي ولا ما أدري حمشتين ستهون سلس أربعة أشياء ما أدري دزحن تدزاس 4 أشياء جيني يكون دعم قال لي بدعمي دعاء خاط خند ما بدعمي خند فوق صالي مالتي حزة أني ورحي حال فيه عندي ستي مسل كان حمشتي مع التسنقونكو طرح خاط خند مالتي حنت ستيا أما عملت حنت مالتي كوجن ماري من أوصو من يحلود ريالو مالتي أنا حزز قابري مسكين قدم ورحي حمشتين ستهون حز من نقر بحالي اللي من نقر سيدا زرني اللي كل لا بلني ما حز قابري مسكين كل كاتخني دلي نا إذا زنها نقر طعمتيها نا ماري من همز قلك مسلكات نورمال أنا دوالي ستقوم لهوي حزكي خافت لما فرحي ولا لستخ كاريك النورة قلني انتني مالتي قدم ورحي أمصي مالتي كاولي لي أخل بقالة عيتك النية مالتي من يوم بقالة حزكي وخايخوني تقلني إنه هو مقني مثل النوع مالتي سواق يدهم سألي نافذ قابري مسكين إنهم سواق هاتن قلة عصر طماطم تمالي اللي خنت الناقر حتقلاي خنت كل كاتخني دلي زوجنا بتاعم مكن ماري من همز قال نقر هي توصلتي وبيتي داودات مالتي أودات تايدي مثلكم أبس حاج صرر لهم تولو إحنا مقيف قاقبني إنا اللي زقابر المسكين زحل ما يقن لنا سيرخنا ولا تقدر دس أخصو من يخنا عمانيو يعني أتخلت سنو الأحد هذا الشعي شقري واللي دحنا كأسيا وقتلنا أودت حوثيقين أو حاج الراغ لهم كل نقرستها ما يدخافينا أتخاتهم مالتيو الناس بزنهود بتليد أخاتهم بتعمي تك مكاتهم قرش خاتهم هو أبهم 13 قرشي زوزنا 10 أمصفهم تطاقماتي كلكاتهم يدلي بيانس أو 6 ورحي 10 ولا 8 6 7 أو 6 أو عامة 9 تطاقمهم بتعمي تك مكاتهم كلكاتهم يدلي مالتيو مالتي سخاتهم يهم طعمي انتن تخاننا درد لهم دي اللي سخاتهم يهم نازز نوت طغاماتيو كلكاتهم دي اللي أكلت لي هم تادو لخكاتهم تطغام هذا 10 ساعة مالتيو
ብጣዕሚ እያ ትጠቅመካ ትኽን ማርያምን ካትል ደም ማነስ ድሕይልን እንተበሃለ ኣነ እየ ማለት ካተን ደም ማነስ ዳሸግርን እንድበሃላ ኣነ እየ ሓንቲ ኣነ እየ ግን ሕዚ እግዚኣብሔር ይመስገን ክሳብ 2003 ሕክምና ገይረለኹ ማለት እዩ ምንም ክኒና እዮም ከወሰዶምኒ ክናውሕጦ ድማ ምንም ፋይዳ የብሉይ ክናውሕጦ ካሊለ ማለት እዩ كنا بتودت ليه تمساسة كفتل قلنا زوزنه ማርያምን ወርሒ ሓልፉስ ምንም ነገር ትስምዐኒ የለ እና ኣብ ቀፃሊ ቪድዮ ንጋነይ ክመፅእ ክኒለ ሓድሽ ነገር